حكموا عليهم، اللي دار يخلص واللي ما دارش ما يخلص، وحنا الله يجعل ربي نجمعوا الشمل. اللي دار حاجة يخلص، اللي دار، اللي سرق يتحمل المسؤولية تاعو، ما يكونش في ما يندمش. هذا رزق الشعب، رزق الشعب ورزق تاع البلاد. كلاو البلاد، الناس راهي تلقط من الزبل هنايا، سمعت؟ حنا غير نتلقط من الزبل ويدو في les milliards، les milliards. هذا رب العالمين هو اللي يكشف عبده. كم شاو نيشان ومشاو فيهم خوف ربي ما يصير لهم والو. هام هلكوا الشعب، هاو ربي يهلكهم. غبنوا الشعب، ربي يغبنهم. ما كاش الندامه، ندامه اللي يخمم عنده مسؤوليه، راه خالص على ذيك المسؤوليه، ماشي باه يسرق. وماشي غير هما، ماشي غير المسؤولين الكبار، ما يهودوا les ولاية فاني، y a des responsables في les ولاية، في les ولاية يتحاسبوا فاني، الادارة فاني تحاسب. انا نثق بالدولة الجزائرية ونعرف بلي العدالة تاعنا عدالة مليحه، وهذا الرئاس خادعين البلاد، خادعين البلاد ومليح لهم. نتمنى ان شاء الله من العدالة الجزائرية تخدم خدمتها، وعندنا ثقة كاملة في العدالة تاعنا تاع الجزائر، وماذا بينا باه بلادنا تسقم وكاع نولوا غاية وكاع تولوا لاباس بينا.